السلام عليكم فراشات الجميلات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اكيد انتو ورداتي، فطلعت لكم بهالوردات الجميلات. بنات، اليوم الفيديو مختلف، اليوم من المدينة الى ريف. اليوم حبيت اشارككم اجواء الريف شوية، تغيرون جو وياي. رحت عند اختي، حاشولي للخضرة مالتهم فلفل حار. حبيت اشارككم شوية اجواء الريف. اجواء الريف شوية تفتح النفس. والله بنات، النفسية محتاجة هيجي جو حلو، خاصة اذا واحد يقعد الصبح او المغرب يروح للزرع، شقد حلو ما شاء الله. الله يبارك بيه ان شاء الله ويزيدهم يا ربي. حبيت اشارككم شوية الاجواء على مود تستمتعون، طلعكم من جو المدينة. شنو رأيكم بنات؟ همين تحبون الاجواء الريفية ولا ما تحبوها؟ والله أنا عن نفسي كلش أتونس بيها، أحب هيج أروح أجواء مغرب صبح. والله بنات تحسون النفسية كلش ترتاح، بس على أجواء المدينة كل نهار واحد مسدود عليه الباب، مو عبالك سجن. الله عليكم، حبيت أطلعكم اليوم وياي تعيشون اللحظة شوية. اي شلونكم بنات؟ شخباركم؟ إن شاء الله تكونون بخير. شكرا على تفاعلكم الحلو للقناة، شكرا على متابعتكم. المتابعات الجديدات أكيد ينوروني بكل وقت، مشكورين عيني. وأكيد هذا فخر إلي تكبر قناتي بيكم. والله بنات ايش قد النفسية ترتاح من واحد يطلع على الريف، خاصة إذا يكون الجو حلو، عفكم من الحار، مثلا الصبح على المغرب كلش حلو. حبيت أشارككم شوية تعيشون اللحظة وياي على واهس. بنت أختي الله يحفظها إن شاء الله دا تحوش، إنه فحبيت أشارككم هاي الأجواء اللطيفة. وأكيد الدولمة العراقية الشهيرة اللي ما نبزع من عندها. هاي كان الغدا لبن ودولمة تحضيرات. هنا جت طلبية وقلت خل أشاركها للبنات بعد ما رجعت لبيتي. والله بنات أنا القماش كل مرة أروح للسوق أشتري قطعة قطعتين ثلاثة، بس ما يسامع، ما يسوى واحد يتعنى للسوق ويروح وداخل. قلت خل أوصيهن طلبية، شفتهم حلو ناشرين، قلت خل أوصيهن طلبية ويجيبوا لي هن للبيت. تفيد والله بنات للفضل، اللي عنده بنات تخيط لبناتها، الأم اللي عندها بنات تخيط إلها والبنات هم كلش حلو. هم يصير واحد لواهس يخيط شي. والله أني وصيتهن كفضولة، ويعني اللي والبنات يهمنا. شنو رأيكم بنات بذوقي الصيفي؟ كلش حلو مو؟ بنات ألوان صيفية حلوة هذا. هنا عندي بنتي رادت من عندي دشداشة، أكيد أنا الخياطة الماهرة، خيط لها دشداشة. لا والله بنات مو خياطة ماهرة، إنما مشي حالي الحمد لله. بس رادت من عندي خيط لها دشداشة مالت بيت، وحبيت أطلع لكم إياها همينة فصالها. أنا كنت مفصلتها والله بنات، ما ردت أنشرها، بس قلت كطريقة خياطها أو فصال، حد جاي على البالة هيجي فصال حلو همينة يستفادوا بنفس الوقت. كنت فصلتها قبل كم يوم وخالتها من الماكينة ما مخيطتها، بس اليوم حبيت أخيطها وقلت خليني أشارك البنات همينة. هذا الفصال كلش حلو وسهل، همينة سهل هو مو صعب. هسه إن شاء الله تكمل وتشوفوه كلش حلو. والله هي حسب طلبها، بنتي هيك رادته وخيطت لها إياه. شلونكم بنات؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله زينين. شلون مقضيها؟ إن شاء الله بخير. طبعا أنا أشكركم على تفاعلكم الحلو للقناة وتشجعوني، كل شي حلو أنزل لكم إياه وأشارككم أشياء من يومي، ولو مو نقول شخخ، ولو حتى لو شي بسيط، بس إنه ما شاء الله تستفادون أو أفكار حلوة. أكيد أطلع لكم بالفيديو بشي حلو تستفادون من عنده. والمتابعات الجدد طبعا أنا ينوروني كل وقت، وشكرا إلهم على متابعتهم الحلوة الجميلة. أكيد. باعوا بنات هذا الموديل كلش حلو طلع حسب الخياط، يعني حسب بنتي ما رادت الفصال خيطت لها. شنو رأيكم بيه؟ هاي الكركوشة يعني اشتريها جاهزة وخيطها. يعني عندي هنا بنات اشتريت إضاءة للماكينة، الإضاءة للماكينة كلش حلوة فادتني، همينة قلت خليني أشارك البنات، يعني خاف يحبون هيك شي، أو صح أو أحد عندها ماكينة يعني وتريد تخيط فالإضاءة ضعيفة عندها، كلش حلو هذا بنات، يعني الإضاءة حلوة للماكينة. وهنا وصيت على طلبية جابوا لي إياها يعني من أصحاب بيجات، هم يخيطون خياطين. والله بنات أنا فصالي مو قوي، فحبيت أفصل يعني على الباترون على الموديل القياس مضبوط، يعني بناتي أو نسائي يعني إلي البناتي يعني هيك شي. والله بنات بس حبيت أطلع لكم إياهن، يعني خاف أحد يريد يشتري أو في شي، هم يعني يفيد يعني للمبتدئات، يعني ما نريد لها شي، تطبق القماش يعني 4 طبقات وتحط عليها والقياس يطلع نفسيته اللي تريده، يعني حسب إلها البنتها يعني هيك شي، بس يعني يطلع كلش حلو. هم يعني بنات يعني واحد مثل اللي يتدرب، لأن المو قوية بالفصال الخياط مالها يظل مو قوي يعني أكيد. هاي الإضاءة بنات كلش حلوة والله، حبيت أشارككم إياها، اللي عندها ماكينة وتتخيط أو هي إلها يعني إلها تخيط مو يعني لأحد، كلش حلوة يعني شلون تريديها تفتر، هي مغناطيس يعني تلزق على الماكينة وتشكل بالكهرباء يعني، بس كلش حلوة. أنا والله رغم ما مخليها قلوبين بالغرفة، بس الغرفة تبين يعني إضاءتها من الماكينة مو قوية، يعني سوت إضاءة كلش حلوة للضم الإبرة، ما تتعبين يعني من التركيز. قد خاف أحد يحب هيك شي يعني، والله بنات تلقوها عنده باللوازم الخياطة. أنا وصيتهن والله وجابوا لي هن يعني طلبية للبيت، سعرها 5000، مو غالية يعني، سعرها زين وحلوة والله، كلش فادتني أصلا. إذا حابين هيك تشترون تفيدكم يعني أصحاب صاحبات المشاريع الصغيرة الخياطة وهيك شي تفيدهم، أو ربات البيوت إذا إلهم يخيطون همينة يعني عادي، بس حلوة كإضاءة حلوة يعني تفيد وتشتغل على المولد على الوطنية عادي. درجة الإضاءة مالتها وحدة، مو عدد درجات يعني، درجة وحدة بس هي ثابتة يعني الدرجة مالتها عالية تصير. أنا خلتها هنا والله بنات على الموديل شو اسمه يعني المحاولة، حاطتها بالمحاولة مالت الماكينة. شوفوا بنات إضاءتها كلش حلوة وقوية تفيد والله، يعني بنفس الوقت أنا استفدت من عندها يعني من قمت أخيط بيها ما شاء الله، الإضاءة كلش حلوة. والله بنات أني شفتها مو بس يعني حسب أنا يعني أفكاري، مو بس للماكينة هاي ترهم الإضاءة، ترهم للي هم يقرون يعني مثلا يميز عادي يلصقوها بالمز شكلوها بالكهرباء ويقرون عليها، كلش حلوة همين تفيدهم. حاب يعني إذا أحد حاب يشتري منها كلش حلوة والله تفيد. وهنا صديقتي أكيد نورتني يعني وكل الهلا بيها، والعشاء صار حسب طلبها يعني، فشاركت لكم إياه شوية مقتطفات من يومنا. إن شاء الله تستمتعون بالفيديو بنات، وما تنسونا من اللايك والاشتراك، وشكرا على تشجيعكم الحلو لقناتي. مع السلامة بنات.